شاء الله ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل ما شاء الله. بارك الله. أحسن وأجمل. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الحديث والله غالب على ما شاء أمره. الله ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. أحسن. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. أحسن ما شاء الله. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن.